استقبلت الأراضي الرطبة في بحيرة فولون من مدينة خودز بمقاطعة شانتون مجموعة متنوعة من الطيور النادرة مثل الإيوزة الغراء الكبيرة والصقر أحمر القدمين وغيرها من الطيور. وضعت السلطات المحلية تدابير حماية صارمة، كما أطلقت آلية مراقبة وحماية على مدار 24 ساعة للطيور النادرة. كما أنشأت الإدارات المعنية في صناعة الغابات والكهرباء وأفراد المجتمع جمعيات حماية الطيور التي قامت بدوريات منتظمة في ممر الهجرة ومناطق الغابات المحيطة بها. وفي حديقة شان شانكان للأراضي الرطبة في مدينة تشيجو من مقاطعة جيتيان ترقص مجموعة من طيور البلشون الأبيض، وهي معروفة باسم الطيور الصديقة للبيئة وحساسة للغاية إزاء العوامل البيئية مثل الغلاف الجوي ونوعية المياه في الموائل. في الأراضي الرطبة لبحيرة سيانخو في مدينة ليانيون كام من مقاطعة تيانسو شكلت رقعات من النباتات المائية غابة مائية ملونة، حيث تعيش العديد من الطيور النادرة مثل الغطاس الصغير وطيطوي أخضر الساق، مما شكل صورة بيولوجية جميلة. وخلال هذه الأيام ظهرت مجموعة من طيور حجل سيتشوان في الأراضي الرطبة لنهر اليانسي من مدينة ييبين بمقاطعة سيتشوان، وهي ليست من الأنواع المهددة بالانقراض عالميا التي تنفرد بها الصين فحسب، بل هي حيوان محمي وطنيا من الدرجة الأولى في البلاد.